العيد وانا ما عندي ملابس. خل اروح على اخوي حكيم، حق الله يعطيني كيس اجيب لي ملابس. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله اخوي جيت اريد ابني من عندك طلب، ان شاء الله ما ترجعني، مستحي ما ادري شلون اقول لك. والله اذا ما عندك فلوس اجى العيد واريد اجيب لي ملابس وما عندي. والله ما عندي فلوس. انت شنو سالفتك يعني؟ كل ما تحتاج تجي لي، كل ما تحتاج تجي لي، يعني دمرتني. هسه صدق ما عندك ابو، بس مو هيك طايح برقبتي، تعبتني يعني اذيتني. ما يعجبك تبغى بالبيت، يلا الله وياك، وين ما تريد روح اشتري. الله عليك اخويا وشكرا، بس اريد اقول لك فرد شي. يقول بي مال حملت الهموم وجيت بي مال لاخوي وقلت له تدري الوقت بي مال، قال اعذرنا هالموضوع بي مال، وسد بابا بوجه ذات الردي. وشكرا وما شانت.